صباح الخير حبوباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جات العين، نضو تعمروا يا سلمى. شوف جات العين حتى نوني جات تعمر معنا الماء. شوف انا دايرة هنا الجريكات سكون نعمرهم. شوف حتى القطع هاي معايا تعمرهم. شوف وجات العين، انا في الازمة تاع الماء، الدنيا بدا ما تولي كارثة. شوف انا مع الماء نعمر في الماء، جات العين. انا مع البياد نتاع الماء. شوف حتى المهم جات تعمر معايا. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. موضوع ينسى تعمر الماء. شوف أزمة الماء في الجزائر حتى نشفنا. دوكا تلقوها على 9:30، اي 9:30 تلقوا الماء. من عمرو يشوف. السلام يا البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم انا ما نحشياش، شفتوا هذاك مع الماء كامل، ودوكا جبت لكم عيد ميلاد بنتي. شوف الكيكه تاع عيد الميلاد، شوفوا ان شاء الله تعجبكم، حاجة بسيطة. شوفوا غير les amandes effilées، شوية فاكهة مع crème chantilly. قولوا لي واش رايكم في les commentaires. مع لاتاي عندي غير بنتي الصغيرة هذه شوكونديا، شوكو الصغير هذه ما تحبش تشرب لاتاي، وحنا من عشاق اللاتاي. هكذا كنبارطاجي معاكم عيد الميلاد وراكم معنا، ومرحبا بكم، مرحبا بالجميع. وما تنساونيش في اللايكات، واول مرة يدخل القناة يفعل الجرس، ومرحبا بكم. وها شوفوا راني مع لاتاي ندير فيه، ها هو. اليوم على بالكم أزمة الماء، عمرنا الماء كامل. وها كنتو تشوفوا معنا أجواء عيد الميلاد. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you. وراك رانيا. Happy birthday رانيا، joyeux anniversaire. هيا غني قادر، هيا ملك. Joyeux anniversaire. هيا غني.